Les bons produits اللي يمشوا وحدهم راهم مقطوعين. Donc واش الناس واش راهم يديروا؟ راهم يسيو يخدموا عفايس يشبهوا les vidéos اللي يجيبوهم من الانترنت. Ah oui. Et souvent c'est une catastrophe. Donc انا juste parce que le rôle تاعي comme انسان créateur de contenu وانسان هو يسترزق مع ال e-commerce, c'est au moins d'impacter positivement ال e-commerce. Donc واش راني ندير؟ نفضح les stores اللي راهم يبيعوا عفايس، زعما par exemple يوري لك un jean ولا une tenue، تصويره تلحق لك تلقاها ما تشبه لها كم البعيد هكايا. Donc انا directement j'affiche هدايا راهو لك arnaqueur. Lanceur d'alerte, on va dire. هذا عمل خيري ولا كاين هادو منافسين ليك اللي راك حاب تقضي عليهم؟ Non, هذا عمل d'un côté خيري انساني، و d'un autre côté c'est parce que ça aide la communauté و ça طلع les vues, voilà, donc. Oui, mais اي انسان ما يديرش شركة باش يدير الخير، اللي حاب يدير الخير يدير جمعيه. C'est pas gratuit, ce sont Non, non, pour ma part. Donc ce sont des concurrents. Non. Pas forcément. Donc, أنا je شغل sincèrement حتى لدوكا je ne peux pas dire que j'ai des concurrents précis parce que je n'ai pas une niche bien précise. ما نصوتي من لهنايا, c'est des marques que je crée وبعد je revends. Donc حملي راه يقول لك ما شكيتش راك دير في باطل. لا لا، اسمع، شوف، انا معاك. باش يفهموا، باش سامحني، اذا كان هادو ما يخدعوا الناس عن طريق الاستغباء. باش ما انت قال يا جماعة راني نبين لكم هذاك اللي ماشي مليح باش نبان انا مليح، وهذا من حقك. OK, donc انت قول لهم باللي ما رانيش ندير عمل خيري وانما هذا عمل كذلك تجاري باش نبين السلبي من الايجابي، ومليح عليك.